الأخ راح يزور أخته. تمام. وهي وضعها المادي على قدها، فاتت على المطبخ بتضيفهم إشي، فيش إشي، لقت بضع حب من البرتقال، قالت خليني أعصرهم وأعمل لي كاستين، إن شاء الله يكفوني كاستين. والله بتتفاجأ إنه دخل هالأخ هو وزوجته ووالدتها، حطت كاستين البردقان قدام الزوجة ووالدتها، وحطت قدام أخوها كاسة مي، قالت له يا أخوي أنا جبت لك 7، بعرفك بتحب ال7. فهو رشف رشفة، عرف إنها مي. فشو بتقول حماته؟ بتقول والله أنا بتعرفوا معدتي بتوجعني، والله تعطيني كاسة هال7. قالها لا ولو، أنا هلأ بفوت جوا بجيب لك الأزازة. فات جوا، سمعوا إشي انكسر بالمطبخ، إجا قالها والله للأسف انكسرت الأزازة بالمطبخ، هلأ بطلع برا بجيب لك علبة 7. قالت له لا فيش داعي وكذا، وقعدت. خلصت الجلسة وهم طالعين، عبطها وحط مصاري بجيبتها، قالها روحي بس لا تنسي تنظفي ال7 جوا لأنه هسه.